الشيخ مرتضى الأنصاري كان عنده طالب بليد ما يستوعب، يشرح يشرح يشرح، هذا ما يستلم، ما يفهم، يطلع من الدرس ينساهن كلهن. فمل شهر شهرين سنة سنتين ما عنده إمكانية لفهم المطالب الفقهية والأصولية والعلمية، ما عنده. الشيخ مرتضى الأنصاري شاف هذا الطالب هواي تعب، يعني يدرس ما يحصل علم، يدرس ما يحصل، تعب كلش تعب. الشيخ الأنصاري قال له عندي لك حل، لأن شافه مل يريد يرجع لأهله يبطل من الحوزة. قال له عندي لك حل، ذاك أبو الحسن كلب بالضريح، توسل، قل له علمني، أنا جيت للحوزة وصار لي 7 سنوات 8 سنوات كل شيء ما افتهم، ما أرجع لأهلي أبدا أبدا، ما أرجع لأهلي، هاي قعدت ببابك، بس بعد ما أروح للدرس منا لما نتعلم، تعطيني الذكاء والنباهة والحفظ والإدراك والفهم لما أرجع. ليلة ليلتين 3 4 5 كم ليلة بالمنام إجاء أمير المؤمنين سلام الله عليه، يقول هذا شاف أمير المؤمنين، قام استقبل الإمام، الإمام قال له خيرك صار كم يوم قاعد يمي بالقبر تلح، عنده حاجتك، حاجتك شنو؟ قال له والله مولاي أنا أنسى وما أفهم، أريدك تعطيني العلم بحيث من أدخل للدرس أفهم. قال له إيه، كل العلم في سورة الفاتحة، راح أرددها، شوف راح أرددها ورددها وراي. قال له زين. قال له قول بسم الله الرحمن الرحيم، قال بسم الله الرحمن الرحيم وفز، فز من الرؤيا. هسه الإمام يعني ايش علمه؟ بس بسم الله الرحمن الرحيم. مولانا اجى الصبح للدرس وهو ميس من روحه، شو هذا قعد واذا هذا يتذكر من بحث الطهارة واحنا واصلين للطلاق ما ادري وين، هذا يتذكرن كلين. اخ شنو هاي؟ حكى الشيخ الأنصاري، هو ما يناقش، اشكل على الشيخ الأنصاري، قال له لا هذا المبنى مو هيك، المبنى هيك. الشيخ الأنصاري رد عليه، تناقشوا، الحلقة كلها انصدمت، هاي ما كان ما يستلم، انصدم. الشيخ الأنصاري رد عليه، هو رد على الشيخ الأنصار، صار جدل. انتهى الدرس، بس انتهى صاحبنا شنو؟ فطحل علم، علموه بعد. ثاني يوم نفس الحالة، بس بدا الشيخ الأنصاري قال له شيخنا مو هيك، المطلب هيك. شوية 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 شاف روحه يفتهم صاحبنا، قام ما يخليه يحكي، الشيخ أستاذك طفر عليه. فد يوم الحلقة كلها تضايقت، شادته هسه لو طخه لو طلع مخه، لو ما تستلم كلش، لو تخرب الدرس كله. الشيخ مولانا خلاه يكمل، قال له شيخنا تعال أشاورك. جاء قال له شيخنا القراك البسملة وصلها وياي للضالين، بس اثقل. ايه انا هم ما سويت هيك، انا وصلت للضالين بس ما سويت، انت شو مالك؟ هيد. شوف هسه الله علمه هذا، شوف الله علمه، بس مرات ابن ادم ما يكض روحه، تدري هاي بيها زهو شوية، طاووسيه يسموها، واحد شوية. ها واحد مولانا صار عالم، الله علمه همه. شلون علمه؟ يقول شاف احد الائمة جايب جدر ووكله خاشوقه، قاعد الصبح عالم، بس لغاية هم ما كض روحه. استاذه قال له خايب، ولا كان اكلت الجدر كله ما حكيت، انت خاشوقه ايش السودانيت؟ شوف يحتاج الانسان شو يسوي؟ يفهم هاي المطالب، شنو الله يعلم؟ يعلم.